اديني يا سيد الطلب. انا اديني الطلب بقول لك. انا الله، انت بتتكلم ازاي؟ انا اهو. الله، ايه ده؟ هو انت؟ انا. اقف يا اخي. وين؟ اقف يا ابني. اي انا ما حدش يكلمني وهو قاعد. واقف يا اقف بقول لك. اي واقف ازاي؟ وريني، مش فاهم. ده واقف. لا ده واقف بجد. انزل يا اخي، ده انت ممل. حاجه غريبه، جايين منين على الصبح؟ طلبك الحته دي بس، جايب لي ده بحاله ليه؟